هالشهر خلينا نغير جو سوا ونساهم بحملة Eat Out for Life لمركز سرطان الأطفال. كلنا ناطرينكم من دون أي كلفة إضافية. طريقة المساهمة كتير هينة، ما عليكم إلا تزوروا المطاعم المشاركة لنساعد سوا بعلاج طفل. الحملة مستمرة ل7 آب، كونوا كتار. زوروا eatoutforlife.com تتعرفوا على المطاعم المشاركة أو اتصلوا فينا على 70 35 15 15.